هلا وغلا. هلا بك حي من عاكس اتجاه الريح وجابك. هلا بك يا بعد روحي، هلا بك. ايش اخباركم؟ ان شاء الله اموركم طيبه. وصلوا عني بقوا كل شيء، اللهم صل وبارك على محمد. اكثر ما يضيع الانسان والله العظيم هو الطمع. الطمع يضيعك. في برندين قهوه يعني من البراندات المعروفه على مستوى المملكه بحكم انتشارها في السوق، قبل يومين قفلوا في الرياض. طيب وش السبب انهم قفلوا؟ السبب انه صاحب العماره التجاريه كان فاضي الصباح ذاك اليوم وراقب السطح، وليته ما رقى وليته ما فضى الصبح، فشاف ان عمارته ما شاء الله عليها زحمه وان هذه براندات اللي فاتحه عنده عليها اقبال، فقرر انه بعد انتهاء مده العقد انه يدبل الاجار عليهم، يرفع السعر حق الاجار. مثلا مأجر عليهم الصالات قبل ب 600، فجاه يوم خلص العقد قال يلا 1,300,000، تبي ولا ما تبي؟ يبي يلوي ذراع حق الكفي لان اخذ سمعه وان هذا مكانه وكل شيء. وهذه من أقذر الحركات اللي ممكن يسويها صاحب العمارة التجارية. اللي عندكم صالات خافوا الله بالمستثمر. أنا ما عندي مشكلة بالزيادة بس بالمعقول. زود 50 70 من 600 إلى 1,300,000. ليه؟ والله حرام. يعني خلنا نطلع من موضوع الرياض. عندنا هنا في القصيم أقسم بالله أعرف كافي له اسم وما شاء الله عنده عملاء. يوم خلص مدة العقد حقت أجاره في صالته التجارية، قرر صاحب الصالة التجارية إنه يرفع السعر عليه. فوش سوى؟ قدح، قال خلاص صالتك لك مع السلامة، وطلع. وإلى الآن صالته ما استؤجرت لأن الناس عرفوا من هذه طريقته في الشغل، قطع رزقه. ولا تعتقد عزيزي التاجر اللي تملك صالة إنك أنت المتفضل على هذا براند. ترى براند هو المتفضل عليك، قاعد يدفع لك قيمة أجار، أيضا قاعد يرفع القيمة السوقية لعمارتك، وايضا لو بكره تبي تبيع عمارتك تجيب لك مكسب لانها براندات فخمه قاعد تاخذ من عندك. لو طلعوا وقمت تهشش ذبان ما حد اخذها منك، راحت عليك خساره. فخافوا الله يا جماعه، خلوا المستثمر على الاقل، خلوا اللي بيبدا تجاره يقدر يتاجر. المفروض يوضح حد للاسعار هذه الفلكيه بالصالات، مو طبيعي. عاد اليوم عندنا زواج الصديق زياد عضيب، بس الله يوفقه يا رب. عاد نفصل ثياب عند دقة التفاصيل، اطلق خياط افصل عنده. والله ما هو اعلان ترى يا جماعة، لكن والله ما افصل ثيابي الا عنده. تفصيلهم فخم. يعطيك العافية. الله يعافيك يا قلبي، انت تسلم. خليه عادي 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 يا حبيبي. بالله رقم كم التفصيل هذا؟ هذا رقم واحد. لا كم مرة فصلت عندكم؟ كثير، ممكن قبل حوالي 5 سنوات. لا وانا عندكم. إيه. الله يعطيك العافية. الشرف لي والله. الله يسعدك. والله يا جماعة ما بفصل ثيابي الا من عندهم، شغلهم رهيب. وإيش رايكم بالكشخة؟ بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. اذكر والله قولوا لا اله الا الله. واثق شويات ونتج عاد الزواج الصديق الغالي زياد العضيب. اسال الله ان يوفقه يا رب ويجمع بينهم على خير وحياه سعيده باذن الله يا صاحبي. الله يوفقكم يا رب. هلا خلود، هلا عبد على السلامه. اول مقطع لي بعالم السوشيال ميديا مع الرجل هذا، متابعين القديمين يذكرون. حبيبي الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. طبعا جاي حضر زواج زياد عضيب، يقوم بالواجب. والله انك كفو حبيب قلبي، بس ترى ما في مشيه اليوم، جلسه انقل اشتريه باسمك خلاص يا ابن الحلال، تستاهل. كل يا ابن الحلال وافق. اقسم بالله العظيم اني داري لا تنظرني كذا، تبي انت؟ والله اني بسالك قصبة بيفزع لا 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 لا, بيفزع علي بيضاء. لا تعطيه. هذا بدل ياكل ما شاء الله والله اني عليه. داري انت فخ. مني طالع. انحف يا رجال لي اسبوعين ما طبيت بوق صح يا اليمس. رجال صح. بيض الله وجهك. إيه. والله ما انا باخذ اتوقع الا هذا، لكن والله انا عقوبة. خالد بالله كيف طعمها؟ خرافيه خرافيه والله. انا شوف لي قهوة اليوم صدق بس اني باكلها غصبا مزوجها. اسمع جعله بالعافيه جعله بالعافيه. جيب لنا قهوة اليوم. شو قهوة اليوم امسك لاين واطلب مثل العالم. احنا نوزع بلاش جمعيه. حدوني الحين اثنين خالد ضيوف وانا ضيف بعد انت ما انت ضيف. انا جاي من
العمار. اذا حلال الديم عندي وش اللي جاي؟ ما شفت لي اسبوعين. اسمع ابو قاسم، طبعا العمار تراها ديره ذي يا جماعه الخير. ها؟ دائما جاي من برا من ديره ثانيه. نعم. انت الحين يوميا عندي ذا. وش اليومية وين يومية؟ 3 ايام. انا لي الحين كم جيت ابى تستقبلني ببيتك وطردتني انا وشنطتي الله يشغل وسكتنا. الله يشغلك. وش تبي؟ جيب قهوة اليوم. خلاص يا اخوي الله يشغلك. والله يا الكافي طلع خساري. ما عليه يا رجال، مشي الليله. مشى الليله ان شاء الله جمعيه توزيع. ما انتم مقفلين فروعكم تفتح فروع. الله يرزقك. اللهم امين. ابو قاسم تكفى دخلنا الزواج لا تكون قصيده ومحاوره، ترى ما هو براعين هذول. وشهم؟ جونا غير. احنا جايبين له 5 أبيات. لا يا ابن الحلال لا تكفى ذي عندنا ذي والله العظيم. انا بعطيه 5 يعني كل شوف كل ناس لهم طقوسهم زواجات، فهذه ما عندهم. اي محاوره ذولي عندك هناك. اسمعني 5 أبيات بقولها. وش الابيات؟ قلها لي قبل. لا شو اللي قالها لي قبل؟ قلها لي قبل. حقولها تسمعها بعد شوي. بعد وش هالشخصيه ذي؟ ها والله بعزها يا اخوي. ليه؟ ظبط شخصيتك زين. بعد وش الدقنة مدرج ذا؟ والله ايش رايك؟ ورني والله هو انت طبيعي ورب البيت. انا لك شخص انت مخطط تاخذ الثانيه، علمني يا ولد ابلشت انت مخطط انت ورا ما تخطط. هو اللي شكله ناوي. انت اللي شكلك ناوي غير السوالف. انا اقول انا اقدح من راسي. اتحداك زين وحدي واحده. اليوم اقدح من راسي وحدي واحده يا حبيبي. اي خلاص اقدح خلاص حبيبي ابو قاسم. والله تنام برا بعد شوي. مو انا اللي انام برا، انام بالمطبخ. انا بالمطبخ انا ادري. ما شاء الله تبارك الرحمن، زواج العزيز الغالي زيد عضيب في قصر الرصافة. ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يجمع بينهم على خير. وش تقول حبيبنا زياد؟ الله يوفقه، الله يرزقه الذريه الصالحه. اللهم امين. من هالمال ومن هالعيال. عقبالك. الله يوفقه ان شاء الله. عقبالك باذن الله. ننتظرك يا خلود. باذن الله. يا عبويك. عقباله ابو قاسم ما شاء الله بالثانيه. ابو قاسم ماشي فرقت تخاف من طريقه ثانيه. الكلمه ضبطت يوم جاب الضبط. قسم بالله لو تاخذ على ام قاسم اني اقطع علاقتي معك. لا واذا جاء الطاري الثانيه اقمط. يهدي شوي. ما شاء الله الله يوفقهم يا رب. ما شاء الله تبارك الرحمن. يلا نمر. هلا قليبي هلا والله. من العريس الحين؟ انت ولا زياد؟ ان شاء الله عقبالنا نفرح عبد الرحمن ومشعل. الله يسمع منك وعقبالك انت قليبي. والله من طيب هالراس يا نمر. يا حبيبي يا حبي القلب. ما شاء الله. والقاعة امين. القاعة ملفتة ما شاء الله تبارك الرحمن. عز الله انه يستاهل. رجال ابو خير وجودي. اي والله ما شاء الله. الله يوفقك يا حبيب الله. ما شاء الله يا زياد. ما شاء الله. يا هلا مبروك مبروك. عسى الله يوفقك عسى الله يوفقك يا رب. امين. الله يسعدك. هلا والله ان شاء الله. لنا ولكم. يلا زياد ابو مشعل الله يجزاك خير يا رب تستاهل. اللهم امين. يا حب القلب الف مبروك. هذا الغالي هذا البطل عقبالك ان شاء الله. الله يسعدكم يا رب. الف مبروك الف مبروك. الله يسعدكم يا رب. ما شاء الله. طبعا هذا اللي مجري علي صالة بوق. ترى بخليك تطلع عشان ما ترفع على جار. ها اطلعك وينزل على جار. خلاص اصبر. اكسر
ايوه خلنا بطلع يا جماعه عشان الاجار ينقص. يا جماعه منحشر بين المواتر ذي، وهذا صك عالي ولي ساعه احاول اطلع بالنهايه. وينه حسان؟ هاج هذا هو شوف. ها راحت كشختي وراح كل شهر قاعد اطلع وخرت ولد المدينه نبي منه حقي والله. طلع خويي عاد متعشيت ادخل تعال يا ابن الحلال. تعشيت انا من الموقف ذا. طلع سيارك خلنا نطلع الله يقلع ابليسك. طلع سيارك. شوف من اليوم احاول اطلع والله اني بلشت. ما عرفته والله العب الكوره بكل شيء يقهر. اقول لك شيء عليه حق والله عليك حق اقسم بالله. كفو. الحين كل دول يمين محسوبات علي يعني وانا راعي الحلال حسبين علي ذولي كلهم. قرض هذا والله الكافي خسائر كل ذول مبشر لهم. يا ساتر كم وصل حساب؟ لا اله الا الله. ما قضينا بعد. اقول نقفل الكافي حنا. ايش رايك؟ بقى شيء يقتلون يخذون عليك. والله شكرا الله. الكرم ذبحنا. الله يخلف عليك. لا كمان يزيد ما قضى. لا اصبر باقي شوي بس. يا الحبيبي غدك مهون. اصبر باقي شوي. او تدخل منه وتطلع منه كفلوس. باقي شوي اصبر. باقي 10. وش 10 باقي 10 فريق يعني زايد. ايه الحمد لله اهم شيء ما توصل 500. بعد ما تنسى انت شيء يمين يسار. لا اله الا الله لا اله الا الله. 45 هذا الحساب. يلا شكرا الله.